السلام عليكم، أنا مرام. فيديو اليوم راح يكون تنظيف الثلاجة. دعوا الله مخلصين له الدين الحياة الدنيا متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم. أول شي سويت لي فطور وأفطرت. الحين أجي للثلاجة، راح أشيل كل هذه الأشياء اللي عليها المغناطيس الثلاجة ورسومات بناتي، راح أشيلها وأشيل مساكات الثلاجة. بعدين أنا أفضي الفريزر والثلاجة. لما أفضيهم راح أبدأ أنظف وأفرز اللي أبغاه أحتاجه، واللي مثلا تاريخ صلاحيته انتهى يعني أطلعه، أحطه في كيس وأحطه في مكان للحيوانات. هذا المنظف أتعب وأنا أقول يعني مو طبيعي، للفرن للثلاجة، يعني شيء أنت من زمان ما نظفتيه، مو طبيعي، يعني نظفه بسرعة. راح أنظف الثلاجة من فوق بهذا البخاخ، بعدين لما أنظفها وأمسحها راح أفرغ الثلاجة والفريزر. بعدين لما أفرغهم العلب اللي فيها مثلا بهارات أو قهوة في الفريزر أو مكسرات، يعني إذا بقى نص العلبة راح أصغر العلبة، يعني بدل ما تكون علبة كبيرة وفيها شوي، لا راح أنقلها العلبة أصغر يعني بمقاسها. راح أفرغهم الحين، لكن أنا عانيت كثير في مشكلة تفريغ الثلاجة أو تعبيتها من جديد في التصوير، فاضطريت أقصص الفيديو بحيث إن كأن الأشياء في الثلاجة أو الفريزر تختفي، يعني بحيث ما يعني أضمن إني ما أكون يعني شكلي عاكس على الفريزر أو الثلاجة. فصرت أقصص الفيديو، يعني صورت أنا يعني تصوير كامل، بعدين قصصت الفيديو عشان أضمن إنه ما يكون في شيء طالع. الحين الفريزر أنا فصلت الفيش عشان أقدر يعني أخذ راحتي في التنظيف، لأني أنا أخاف من الكهرب. جبت ملعقة وحاولت أطلع الثلج اللي ماسك في جدار الفريزر، بعدين بمنشفة أحط فيها موية حارة مرة، بعدين أمسح عشان يطلع باقي الثلج، بعدين أنظف بالعملاق أو الإسفنجة، أنظفه كويس عشان يعني أضمن إن ما في أي مكان في الثلاجة، خصوصا فتحات التهوية أحيانا يدخل فيها ثلج، أو أحيانا بدون قصد يعني يدخل فيها أكل ولا ندري عنه. فحاولت أنظفه بالمنشفة والإسفنجة صغيرة، أطلع الأشياء اللي داخلة في التهوية. بعد ما نظفتها خلاص بالعملاق أجيب هذا المعقم. خلاص هذه المرحلة الأخيرة في التنظيف. أبخ الفريزر يعني كله من فوق ومن تحت في كل مكان، والباب الفريزر أنا أنظفه كله بالمعقم. بالنسبة للأدراج واللي في باب الفريزر أو جوا الفريزر، هذه فككتها وغسلتها في المجلب بالصابون، يعني غسيل كامل كأني أغسل صحون أو كاسات، بعدين أنشفها بفوطة وأرجعها. خلاص الحين بعد ما خلصت من التنظيف وجففت الأدراج، أرجعها بالفريزر وأرجع العلب اللي فيها الأشياء اللي أنا يعني خلاص رتبتها، أنا اللي بقى فيه شوي حطته في علبة صغيرة، واللي مثل ما هو رجعته مثل ما هو، يعني ما غيرت. والشبوك هذه جمعت شبك فيه مثلا صدور الدجاج والدجاج، وشبك فيه مثلا البقوليات، وشبك فيه مثلا الورقيات، يعني كل شبك فيه يعني الشيء خاص فيه. الحين الثلاجة راح أفرغها كامل مثل ما فرغت الفريزر، وراح أنظفها نفس الطريقة، بس يعني بدون ما يعني تنظيف الفريزر كان فيه عالق ثلج، أما الثلاجة لا، يعني راح أنظفها عادي وخلاص.
الحين أنا شريت هذه الشبوك من محل أبو 5. تيجي شبكين مربوطة مع بعض ب5 ريال. حسيت شكلها يعني حلو للثلاجة وصغيرة، يعني تناسبنا لأن إحنا عائلة صغيرة. راح أجمع فيها الخضار. أنا الخضار ما أحب أخليه في نفس الصحن أو في نفس الشبك حقه، يعني اللي أنا شريته فيه، لأنه إذا صار الخضروات اللي صارت مغلفة تخرب على طول. لازم يعني تحط في مكان زي كذا شبك يعني مكشوف عشان تتهوى. يعني أغلب الخضار أنا أسوي فيها كذا إلا الجزر ما يصلح أبدا إنه يكون مكشوف، لازم يكون في علبة. أنا أجيب علبة بلاستيك عادية بغطاء وأحط ورق حق تغليف الساندويتش، وأحط الجزر وأسكره. يعني يجلس عندي فترة طويلة ما يخرب الجزر. أما باقي الخضروات إذا خليتها مغطية على طول تخرب ما تعيش. خلاص الحين خلصت ترتيب الخضروات في السلات. أنا هذه العلبة من زمان أصلا أنا أستخدمها للجزر، يعني أول ما يخلص الجزر أغسلها وخلاص أشتري جزر من جديد وأرجع أحطها في نفس هذه العلبة. يعني هذه العلبة يمكن لها 3 أو 4 سنوات بس للجزر، ما أحط فيها شيء ثاني، خلاص خصصتها. زي في علبة في الفريزر أنا خصصتها للثوم، أجيب كمية ثوم وأهرسها وأحطها في هذه العلبة وخلاص وخليها في الفريزر. متى ما احتاج ثوم أطلع وأقطع، يعني زي الإسكريم يكون، ما يغلبني في الاستخدام. خلاص خصصت هذه العلبة للثوم، ما أحط فيها أي شيء ثاني لأن الثوم يعلق في البلاستيك معروف. الحين هذه العلبة بعد للدقيق. أنا الدقيق ما أحب أخليه في نفس الكيسة لأنه يتنثر في كل مكان. أحطه في العلبة خلاص لين أن تصفت أو خلصت أرجع أعبي واحدة ثانية. خلاص الحين خلصت من الثلاجة. المكان اللي يعني رتبت فيه أغراضي على طول أنا أنظف أول بأول. خلاص خلصت تنظيف، وهذا شكل الثلاجة بعد ما خلصت ورتبتها. أنا ما أحب تكديس الأغراض ولا أحب أشتري خضار كثير، أنا أحب أشتري كميات قليلة. أول ما تخلص أروح أشتري، الحمد لله يعني محلات الخضار في كل مكان متوفرة. أول ما تخلص أروح أشتري. ما أحب تكديس الأكل في الثلاجة لأنه يخرب ما حد يأكله، لأن إحنا يعني عائلة صغيرة ما عندنا يعني ناس، يعني مو إحنا عائلة كبيرة عشان ناكل هالأكل كله. بالنسبة واحدة سألتني إيش حاطة خلف باب المطبخ. باب المطبخ أنا الحمد لله استغليته يعني استغلال كويس، إني شريت هذه الشبوك البيض من إيكيا وجمعت فيها الأكياس السوبر ماركت. بس مع الوقت ما أدري أنا ما ركبتها صح بالمسمار، أو المسمار ما تحمل ثقل الأغراض اللي فيها فشلت المسامير. قلت أركب هذه لأنها شفتها عند أمي نفس الطريقة مركبتها بهذه البلاستيك، يعني ما خرمت الجدار. قلت أسوي زيها أشوف يعني كم يوم، إذا طاح رجعت للمسامير أو إذا كويس خلاص أخليه. طبعا الشبوك أنا عندي 2، واحد حاطة فيه يعني سفرة الأكل، والأكياس الماركت الزايدة عندنا أنا أجمعها. أكياس الماركت ما أرميها، لأن إذا بقى عندي أكل أجمعها فيها. زي هذه السلة أنا شريتها البقايا الأكل، خلاص أجمعها فيها وأنا طالعة أطلع للعصافير قطاوة أي شيء، يعني خليه برا يعني في الشارع. هذا الفيديو لليوم، أتمنى يعجبكم واستفدتم منه. لا تنسون اللايك والاشتراك ومشاركة المقطع مع أصحابكم. في أمان الله.